مللت منها وما أدري ما السبب، مللت وانتابني العجب، أليست هذه صديقتي التي لا أجد غيرها للمحاورة؟ أليست هذه التي لا تتركني ولا تهجرني ولا تلقي علي لوم ولا ندم؟ فقد كنت أحاورها ليلا أو نهارا، لا تحزن ولا تقدم لي أعذارا، معك وجاهزة، هيا نحكي لتكوني هادئة. مللت من الجميع ولم أجد سواها مؤنسة، أساء للكثير ولم أجد سواها مواسية، اعتزلت العالم وكانت عالمي فهي لاهية. أحبني أناس لمجرد أنها صديقتي، واحترمني أناس وزادت لديهم معزتي، نعم لأنها فقط صديقتي. أبكي وأنا معها فأطمئن، لا أكل منها ولا أمل، فهي لي نعم الظل. اليوم تعتزلني أفضل صديقة، تفر مني وتتركني في ضيقة، لم أعد أرغب الذهاب إليها كثيرا، أود الإنفراد بشخصي ولو دقيقة. أما أنا أن نعود يا صديقة؟ أما أنا أن نعيد ما كان وننسى الملل ونبدأ أفضل من هذا الزمان؟ بك يرتفع شاني ويرقى كياني، وبملازمتك أنسى أحزاني، ولا أفكر في من لا يطيقني ولو ثواني. فأرجو أن ترجعي لي ثانية، وأعدك أن أكون وافية. حزينة كنت أم سعيدة، صامتة كنت أو صليطة، لينة كنت أو شديدة، فأنت معي سديدة، فنعم الصديقة. لن أنوه عنك لأنك سري، ولن أبوح بما يسعد أمري، أخشى أن يحسدك أحد أو لا يتفق معي في فوائدك العجب. أنت حقا نعم الصديقة، فعودي لي يا رفيقة، عودي لي.